السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنكمل فيه على البريزم دروا. يعني غنحسبوا لاغ لاتيرال والفوليوم ديال البريزم دروا اي لاغ لاتيرال اي لو فوليوم ديال سيلندر. عندهم قاعده وحده، ولكن بزاف ديال لي كومونتير كيقول لنا بغينا كيفاش نرسمو، يعني كنسميوها اون فرونسي اون بيرسبكتيف كافالير. يعني كنحاولوا مثلا هذا يعني الاشاره بعدا اللي بغى يعرف بريزم دروا او لي كا بارتيكولي ديالو ولا سيلندر دو ريفوليسيون، الدائره البيضاء الفوق راه غيشوف لي فيديو اللي دازو. اذا مثلا هذا سي ان بريزم دروا، هذا ان بريزم دروا. تفكرت بعدا واحد كان قال لي بصح التليفون انا شريته قديم. ان بريزم دروا حيت عنده لي فاس لاتيرال ديالو سو سون دي ريكتانغل. لي فاس لاتيرال ديالو كلهم سو سون دي ريكتانغل. كنسميوه باراليبيبيد متوازي المستطيلات القائم، وكنسميوه حتى بافي دروا. هادو كلهم السميات ديالو. هادو لي كا بارتيكولي ديال ان بريزم دروا. حيت بريزم دروا لا باز ديالو هما اللي كيختلفوا. تقدر تكون ان تريانغل، تقدر تكون ان ريكتانغل، تقدر تكون ان كاري، سا ديبون. هنا باش ندير رسم تقريبي، دابا هذا الا بغينا نرسموه في السبوره ولا على الورق ميمكنش نطويوه هكا ولا شي حاجه. اذا كنديروا رسم تقريبي، غير اللي خصنا نحترموه هو مثلا انا شادو دابا هكا. يعني هاد الريكتونغل اللي كيبان عندي هنايا، اللي كيبان لكم نتوما، خصني نحترم القياسات ديالو على الورق. يعني ما نديروش مثلا بحال باغيلوغرام ولا شي حاجه. بالنسبه لهادو، هاد لي كوتي هادو ممكن مثلا الا كانت فيه 3 سنتيمتر دير فيه حتى 1.5 ولا 2 سنتيمتر. هاد لونغل نورمالمون هاد لونغل زيت ان اونغل دروا، ولكن ملي كدير لها هكا ملي كترسمو كيبان لك غير تقريبا كيكون فيها 30 دوغري ولا 45 دوغري، كيكون تقريبي. اذا تبعوا معايا باش تشوفوا. دونك غناخذ ان ريكتانغل، هو الاول غنرسموه ان ريكتانغل. غنديرو انا غير صغير، كيخصني انا كنستعمل بزاف لو كومبا. كنهز هذا نرسمو وكنرسم انا عبر عاوتاني هادي كيعطينا ان ريكتونغل. دونك غنرسم لو ريكتونغل. خديت دابا ديك لافاس اللي كتبان لينا حنا ملي كنشدو ان باراليبيبيد. اشنو غندير من بعد؟ غناخد هذاك لو كوتي، هاد لو كوتي هذا. نتوما دابا مثلا غتشوفوا هنايا هاد لو كوتي غناخدو، ولكن ما غناخدش القياس الحقيقي، كنصغرو. وحتى لونغل هنايا ما كيبانش ليا اونغل دغوا، يعني كناخد تقريبا هكا، ناخد تقريبا هكا صافي. ملي كندير هادشي كنهز عاوتاني لو كومبا وكنكمل الخدمه. اذا غندير هكا هاد لي كوتي كاملين غادي نديرهم هادو. ندير هذا هكا، ناخد هذا عاوتاني غنجي كنكملهم كاملين، وديك الساعه نجي باش ما نعاودش الخدمه. انا غندير هكا، نحط هنايا، نحط هنا عاوتاني صافي. دابا كنهز غير لا غيغ كنبدا نرسم. غير هما لي كوت لي زاغيت وي خصني نرد ليهم البال، هادوك اللي ما كيبانوش لينا. بحال دابا مثلا هذا ما غاديش يبان لينا، يعني كنديروه لي بوانتي هكا. هذا حتى هو ما كيبانش لينا، غنديرو لي بوانتي. وحتى هذا هادو لا، هادو كيبانو دونك كنديرهم سيغمون. هذا حتى هو كنديرو سيغمون. دونك هذا هو الباراليبيبيد وكنسميهم
A B C D هاد الترتيب باش غادي هنايا A B C D E F G H. دونك اللي كيهمنا حنا في هاد لا فيديو هو ليغ لاتيرال ديالو. اشنا هو ليغ لاتيرال؟ دابا مثلا هذا ليغ لاتيرال ديالو شنو هو؟ هي المساحه الجانبيه، يعني ديال الاوجه الجانبيه. لي فاس لاتيرال شنو هما؟ هادي لا باز، هادي لا باز يعني ما داخلينش. كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هادي. دونك عندي 4 ريكتونغل، يعني كله غنجمع لي سيرفاس ديالهم، لي زير ديالهم غنجمعهم وغيعطيوني ليغ لاتيرال. اذا مثلا هنايا الا سمينا هنايا مثلا نسميو هاد لا ديستونس دي سي نسميها ا، وهاد لا ديستونس سي جي نسميها بي، وهاد لا ديستونس بي سي ولا هاد حيت كلهم هادو عندهم لا ميم لونغور غنسميها اش لا هوتور. اذا لا ريغل اش كتقول لينا؟ لا باز ديال هذا لو فوليوم ديالو راه ساهل، كنديرو ليغ ديال لا باز وكنضربوه في لا هوتور. الا بغينا ليغ لاتيرال ديالو ماشي غير هذا، علاش كنهضر على البريزم دغوا اون جينيرال، يعني لا باز ليغ لاتيرال ديالو غنهزو لا سيرفاس ديال هذا، حيت غنحط لكم في الاخر لا ريغل، ولكن غندير لكم بهذه الطريقه منين كنجيبها باش ملي كتكون داكشي اللي حافظ كيتنسى لك خصك تعرف كيفاش ديباني راسك. اذا الا بديت بهذا هذا الريكتونغل هذا اشنا هو ليغ ديالو؟ هو ا فوا لا لونغور فوا لارجور، هذه هي اش. دونك ايكالا ا فوا اش بليس هاد الريكتونغل هذا هو اللي كاين اللور بحال يعني هاد الريكتونغل اللي كيكون هنا راه بحال هذا اللي كاين هنا. اذا غنزيد عاوتاني ا فوا اش، ولا كندير 2 فوا ا فوا اش. ايوا ما ندير اكس بلس اكس كندير 2 اكس بلس ليغ ديال هذا هي بي فوا اش. وحيت عندي عاوتاني جوج، هذا عندي هذا وهذا اللي هنا بحال اذا غنضربهم فوا 2. دونك جو لا ملتيبلي بار 2. مزيان. نقدروا نديروا لا فاكتوريزاسيون، حيت دابا لا ريغل اللي كتلقاو في لي ريزومي ولا في لي ليفر كتلقاو هكا. اذا عندنا لو فاكتور كومون سي 2 اي اش 2 اش. دونك جو فاكتوريز بار 2 اش. دونك بقينا ا بلس بي. اذا ا بلس بي شنو هي؟ ها ا ها بي هادو اش. انا ما كذبش عليكم، انا براسي كتنسى عليا هادي، ولكن كنعرف كيفاش نجبدها. اذا هذه الا كنتي حافظها راه كتستعمل هذه ليغ لاتيرال ديال الاوجه الجانبيه. دابا غنمشيو للفوليوم، الحجم ديال الشكل كاملو اشنا هو. اذا لو فوليوم بحال الا قلتي مثلا الا هزيتي دابا هذا وبقيتي كتقطع فيه غيعطيك بزاف ديال المستطيلات. دونك داكشي علاش باش نعرفوا الفوليوم اش كنديروا؟ كنهزوا ليغ دو لا باز، يعني الا كان ان ريكتونغل كديروا ليغ دو ريكتونغل، كان ان كاري كنديروا ليغ دو كاري، كيما كان كنديروا ليه ليغ ديالو وكنضربوه فوا لا هوتور باش كيعطينا لو فوليوم. دونك ا في ايكال ليغ دو لا باز فوا اش. هنا لا باز عندنا في هذا ليكزامبل هنا لا باز هي ان ريكتونغل. دونك غتكون عندنا لا باز شنو هي؟ ا فوا بي ايكال ا فوا بي فوا اش اللي هي لا هوتور. دونك هكا كنحسبوا لو فوليوم كيما قلت لكم ونعاودها، سواء كان هذا سواء كان ان كوب سواء كان كيما كان كنحسبوا ليه ان بريزم دغوا. دابا غنمشيو للسيلندر دو ريفوليسيون. السيلندر حتى هو راه درتو في لي فيديو اللي قبل، غنحاول ندير لكم في الشكل تقريبي غير بطريقه نتوما تقدروا ترسموه احسن مني. سيرتو الا كان عندكم نتوما الدار تدريجات عندكم مربعات. اذا غناخذ واحد لو سيغمون هكا ندير فيه تقريبا 8، كناخذ 4 ونص. هذا هو النص ديالو تقريبا. دابا غير باش نحدد لكم كندير واحد كندور هكا واحد سميتو، وكنحاول ندير هنا عاوتاني 0. كنحاول نفس المسافه. علاش؟ غير باش نقدر نضرب، حيت هذاك لو سيركل داك لو ديسك في لو سيلندر، داك لو ديسك اللي كيبان لك في الشكل كيبان بحال ان اليبس، ما كيبانش داير هكا. اذا كندير بيدي هاك
نتمنى نكون درتو مزيان. ها هذا هو داك لو ديسك اللي كيكون الفوق وكيبان لينا بحال ان ريكتونغل. دونك دابا غناخد ان ريكتونغل هنايا، هنا خص تكون اونغل دغوا. كنكمل بالكومبا باش نفك راسي. دابا بحال غنرسم ان ريكتونغل، غنجي لهنايا، كنجي عاوتاني هنا نعبر، هذا هو الاول. دونك يجيني هنايا كندير عاوتاني لا ميم شوز كيما درت، كنرسم الريكتونغل. دونك عاوتاني كنقسم هذا على جوج، كناخد واحد تقريبا بحال كيما خديت هنايا، كندور. اذا كندور هكا، هذا هك، هذا هك، كندير هكا، وحيت هذا ما كيبانش ليا كندير لي بوين تي. دونك هذا هو لو سيلندر. اشنا هو لا هوتور ديالو؟ دونك لا هوتور ديالو هو اش، حتى هو نفس الطريقه باش كنحسبو ليغ لاتيرال ديالو. ليغ لاتيرال ديالو شناهي؟ هي ديك الدواره اللي دايره، هذيك الدواره اللي قلت لكم في الفيديو السابق ديال السينوغي. الا حليتيها، الا قطعتي وحليتيها كتعطيك ان ريكتونغل، كتعطيك واحد الريكتونغل هادي اللي دايره، كتعطيك واحد الريكتونغل اللي هو لا لونغور ديالو شناهي؟ لا لونغور ديالو هو هذا، حيت هذاك الدائره دابا، يعني الدائره الا قطعتيها درتي واحد الخيط دائري، قطعتيه ورديتيه ان سيغمون، كيعطيك 3,2 بي فوا ار. داكشي اش قلنا لو ديامتر، لو بيريمتر ديال لو سيركل هو 2 بي فوا ار، ولكن بي ما مضبوطاش القيمه ديالها، يعني تقريبا كنديروا لها 3,14. دونك 2 بي فوا ار هو لا لونغور ديال هادي. دونك 2 بي فوا ار فوا اشنا هي هادي؟ هادي هي اش، دونك فوا اش. دونك هادي هي ليغ لاتيرال ديال لو ديسك. بور لو فوليوم، لو فوليوم بحال لو فوليوم ديال هادو تا هو، كنديرو ليغ دو لا باز فوا لا هوتور، دونك بي فوا اش. وحيت لا باز هنا سي تان ديسك، و ليغ دان ديسك سي بي ار او كاري، دونك كنديرو بي ار au carré fois h avec r le rayon et p égale donc تقريبا 3,14. دونك هذا هو لو فوليوم دان سيلندر l'air latéral d'un cylindre، وهذا pour un prisme droit en général. دونك هادشي ديال بروميير اني كوليج وحتى ديال دوزيام اني كوليج. نتمنى لكم التوفيق، ونتمنى انكم فهمتوا شويه من لا فيديو، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.